شفنا مكان من خلل في الدستور. الدستور ترى مو قرآن. صحيح. البعض يقول الدستور ترى ما هو قرآن، ما في صالح لكل زمان ومكان الا القرآن. وجهة نظري انه ما في ظروف مؤاتيه لإصلاح الدستور كثر هالظروف هذه. توافق القيادة السياسية مع الحكومة، مع ما أقول المعارضة، مع نقول الفريق الإصلاحي. تعديل الدستور، قانون الجنسية متضارب مع الدستور، إنه يقول لا يجوز للقضاء النظر في مسائل الجنسية، بينما يعتبرها من المسائل السيادية الدستورية مادة 166 في الدستور، الحق التقاضي مكفول للناس. فأنت شلون تقول هني في قانون الجنسية إنك ما يجوز للقضاء النظر في الموضوع؟ مادة 80 من الدستور اللي تكلمت عن عدد النواب. دار 5 قريب الحين احنا عندنا نصيب الاسد بالضبط. ماده 98 تتكلم عن على الحكومه تشكيل فور تشكيلها تقديم برنامج الى مجلس الامه وللمجلس ان يبدي رايه، بس في تعديل عليها اللي هو شنو؟ انه ما يكون ان للمجلس ان يبدي راي، لكن انه يتعدل ان يكون هناك اشتراط اخذ ثقه المجلس ابتداء من اول يوم على الخطه، موافقه وعدم موافقه. المادة الرابعة، المادة 116 تتكلم عن ما يجوز ان احنا نتكلم في المادة 50 عن فصل السلطة. تعلم اخوي علي، يعلم اخوي المشاهد، ان المادة 50 هذه في قضية السلطة التشريعية، ان لا يجوز انعقاد السلطة التشريعية الا بحضور واحد من السلطة التنفيذية. فامور السلطة التشريعية كلها تعطل معلقة على وترهن على شخص، معلقة على السلطة التنفيذية. وين فصل السلطة؟ نضيف عبارة نقول دون أن يعد حضورها شرطا لصحة انعقاد الجلسات. يعني هذا صار عليه لغط في المهم يكون في نصاب وتعقد الجلسة.